ال saison بدات. Finalement رجعت الكورة. ماتش اليوم باش يكون ما بين الترجي والبقلاوة، super coupe. Bon، نتصور باش يكون ماتش بتاع rodage، مازالوا الجمعيات ماهمش حاضرين 100%، mais نتصور باش يكون ماتش حلو. الجمعة الجاية ترجع البطولة مرة أخرى. ال saison هذايا باش تكون différente شوية بالنسبة ليا، باش نحاول نعمل فلوجات اللي هما point de vue journaliste، كيفاش يكوري ماتشواتو. Donc تبعونا وإن شاء الله ال contenu يعجبكم.